ولو بغيتي تهضري ما تجبدينيش، هضري على راسك. فهمتيني؟ وراه هذا هو المشكل، راه ماشي كنقول لك ما تناقشوش، راه الخوتو كيتناقشوا، راه انا وراجلي وكنتناقشوا، راه كاع البنات كاملين كيتناقشوا. انا تعصبت ودابا مع راجلي، راه ماشي هذه اول مرة. غير فهميني، راه المشكل ان الحاجة ولات عادة، ماشي اول مرة غير تعصبتي مثلا ودفعتيه ولا ما عرفت شنو، ما كدارش. فهميني يا ايمان، وما كدارش، ولكن انا درتها. واش نعزول لي ديك الحاجة اللي عملتها انا؟ ولكن ملي كندير واحد الحاجة كيخصنا نكونوا ندمنا عليها واقيلا. لا ما كندمش حيت انا عارفه راسي علاش عملتها. دابا انت مرتاحة وكضربي راجلك؟ ماشي مرتاحش كنضرب راجلي، حيت انا كنضربو على المصلحة ديالو. اسمحي لي، كاينه حاجة سميتها رجوله. une fois المراة كتهز يدها غير تنوي، انا كتستغلي فرصة قدام الناس. نستغل فرصة؟ وراه هادشي اللي كنقول لك بيناتكم. يعني كتدخل بينات، يعني تينا كتدخل فهمتي، حاكمه سوق. شنو كنشكون بهذا المنطق؟ انا واعرة انك كتبغي، انا كواعره وكنحماق على راسي. يلا اجي ديري لي كنحماق على راسي وواعره. كتعرف هذا المصطلح ديال بزعطه؟ كنحماق على راسي. يلا psychopathe. كتهضري والله الا معاهم كتهضري على راسك.